بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله الله أكبر إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله بسم الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا شافع المذنبين الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين اللهم صل على مولانا محمد وعلى آله مولانا محمد حب يوسف دل زليخا خذ الآياتهم حب يوسف دل زليخا خذ فقير عالم دلاوايا حب أحمد بنيا اللهم صل على مولانا محمد وعلى آله مولانا الله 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 الله
डुबलो बेला देखना चाहिया डुबलो बेला देखना चाहिया ओ बुझ मोहना मार डुबलो बेला देखना चाहिया अल्लाह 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 الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الجنة ونعيم وسلم ويصلي ويسلم ويبارك عليه ونصلي على رسوله الكريم ولما تم من حمله صلى الله عليه وسلم شهران على سيدنا قائم المؤمنين توفي بالمدينة الشريفة المنورة أبوه عبد الله وكان قد استاذ من قريب يتيم من الطائفة النجارية ومكث فيهم شهرا سليما يعانون سلمه وشكوى ولما تم النبي صلى الله عليه وسلم على الراجل 9 أشهر قمرية وأنا للزمان جليا مسعدا حضرت الله ليلة مولده آسية مريم في نسوة من المعزولة القدسية وأخذها الوفاة وولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سلام صلى الله सच पैगंबर है हमारा सलावतुल्लाह अलैका या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सैयदिया रसूल अल्लाह ओ या हबीब अल्लाह अर्श का काबा मदीना फर्श का काबा मदीना काबा का काबा मदीना जन्नतुल मअवा मदीना या नबी सलाम